التحية ويا هيبة يا هيبة واسم العريس واسمك سيود هلا الله حي العاية يا سيودي يابا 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 وشايل غدارة وانا بن عمارة وشايل غدارة وانا بن عمارة واللي انا سيود ومدوخ الحارة واللي انا سيود ومدوخ الحارة وداعوراني وصاير عنواني انا اللي يتحداني ايه هلا عبي شلو ايه ولي ها سيود ها يستاهل يستاهل سيود يابا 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 وريد اجرد بيك تروح ما خليك وريد اجرد بيك تروح ما خليك وتعال تعال تعال يا من الحلال بس لك منطي مجال اريد اقول لك انا قاطر عليك وريد اجرد بيك تروح ما خليك سيود هلا يلا تعالوا يلا حيل حيل عاشت يمينك وبدران الله حي ابطال الجيش العراقي هيا يلا نقطة السدر الغواني يعني على هذه حسام الرضوان حسام الرضوان هويد الحبيب خالد نختك اهل معارض خالي نختك اهل معارض خالي نختك اهل معارض جربك مرة ونقاني عندك سيد تلقاني خالد عبد الله الطلال حسن الطلال ابو كاوة حسين الطلال ابراهيم الورد اهل عيون عويد الحميد الرضوان رب الرضوان يا رب كمين رضوان الرضوان بس الرضوان بس الرضوان عويد الحميد ابو كاوة يلا دور عدب شعب زياد صار زياد الريكان يعني كل الحضور الله حي زياد الريكان الرضوان ولا يقطعتوا دولة الرضوان الله حي الرضوان خليك حتى ينزل الله حي سيود قول هذا شلون عريس والله العظيم في 60 حظ يلا بمناسبة الزفاف الغالي الفنان اخوي الغالي زيد الهلالي ونقول له الف الف مبروك اكيد احلى تحيه لعيون كل شيء شارك وبارك صورة هذه الحفل بعدسة الغالي عبد الله الجمو اكيد لعيون الطياره وصاحبها جسار الجمو اكيد احلى الهندسه الصوتيه اخوكم الغالي عبد الرحمن الجمو كل الحضور الله حيهم حي الله ابو دهان الغالي دبشه نظاميه بدون مشاكل بدون فواين اكيد احلى تحيه لعيون كل الجريه كل الجريه بدون استثناء اجمله ابوي وتاج راسي اصدقاء وعزوتي احلى واجمل تحيه لعيون صالح البق تعيش ومردود مني لك وعبد الله داعور شباب الزاب الكل والخطار الكل على الراس شرفتون الله حي زيود الغالي الله حي زيودنا مو زيود الزراريه زيود الزاب كل الحضور الله حيهم اكيد لعيون العاير وبيت العاير كل الزراريه على الراس بدون استثناء يا الله حي خطارنا كركوك احلى عيون رائد الغالي الله حيهم ويلي ويلي وانا احبك يا دلوع ليش انت تغير الموضوع يا شباب على هذه الدعوة على هذه من اهل العريس تصوير موبايل رجال ممنوع ويلي ويلي وانا احبك يا دلوع ليش انت تغير الموضوع على هذه نشف العيون بس الرضوان بس الرضوان خلف الزياد يعني خلف الزياد ابو الوليد ابو الوليد ما ظل اسولف واعيد حي الله ابو الوليد يعني حج حسان احلى حج حسان لو من يجي حج حسان والليله والجنه عيد يعني حج حسان بغيابه يعني على هذه بس حج حسان احلى المايسترو صوف المايسترو ويلي ويلي ربي يبارك ربي يزيد والليل عرسك يا سيد يعني حج حسان هو بالواحه هو بالواحه بغيابه محمود الريكان حسام الرضوان يعني الرضوان ورب الرضوان ابو كاوه ويلي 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 يوم اخذتوا حلاوه الغالي ابو كاوه يعني ابو حربي يعني ابو حربي
حسام الرضوان اللي تحدى ينزل يعني رضوان، يا ربكم يا رضوان. ابو كاوه، ابو لانا، حسن الفهد، بس حسن الفهد، بس حسن الفهد، بس حسن الفهد. ابو لانا ويلي ويلي اسمع شي يقول ابو لانا، عليش انت زعلانه يعني. ابو لانا الرضوان اول من بعد ولد الرضوان، روحي وظل تلفانه يعني. الرضوان بس الرضوان، ايه وانا احبك يا دلوع، ليش انت تغير الموضوع يعني. الرضوان بس الرضوان، يلا يلا الله الله، كل شي بقانون الرضوان، صدقوني والله ممنوع يعني. الاماره ابن الاماره يقول زقيرنا جمره ما تنداس، وشبرنا تاج على الراس يعني. ويلي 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 ويلي، من تعنا المعاني ينفض دمي وشرياني. عافية ساب يلا هوي، يلا دمشة واحدة دمشة واحدة. من تعنا المعاني ينفض دمي وشرياني هوي، يلا هوي. ايه الله حيك يا زيود، انت الاول والثاني على هدي. هديني يعني الشيخ عيسى، الشيخ عيسى العيون الزعيم كناري، الزعيم كناري العيون سيف العارف، ابو حيه يعني وعد العسناوي يعني اكيد زيود يعني. ربي بارك ربي يزيد، والليل عرسك يا زيد هوي زيود. ايه كل ربعك واخوانك بالدبشه والجنه عيد يعني. على هذه زيود، على هذه دعوه، على هذه تحيه خاصه الزعيم كناري العيون زيود يعني اخويا وحزام الظهر، الف مبروك يعني. نرجع ونقول الزكيه امي، ايه على قلب الزكيه تسوى مليون بنيه. ايه الله حي المراجل دول ولد زراريه يعني. الزكيه الزعيم، الزعيم كناري، كناري كناري لا دارس ولا غاري، يا الزعيم وكناري فوق هوي. طلب خاص اسمع وتقول لك يا زيود، تمنيتك والجاري يعني. طلب خاص الزعيم كناري بعيون الشيخ عيسى وبغيابه الجد الجد. يلا بيدك تدعو بيدك صار شال الاول شال زيود من زياد السبعاوي، العيون ابو ليال السبعاوي. الله زيود واحنا سلمة جد جد، جبل عالم هد وهد. ايه لا تتمشكل معانا، فرش تبقى بروت متد يعني. هدي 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 بس الاماره يعني الشيخ راجح الظاهر يعني. على هدي على هدي على هدي، هديلي هديلي الدعوه، هديلي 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 العيون الاماره يعني. الشيخ راجح الظاهر الاماره بس الاماره يعني. الاماره الشيخ راجح الظاهر هي والدوس، الشيخ راجح الظاهر بعيون الشيخ ابو ظاهر العسام. ويلي ويلي صور يا جسر، صور صورني بالطياره. ايه اسمع يلا يلا كلها تبارك وتهني، ليله عرس الاماره يعني. على هدي هديلي جار العزيز الدعور ابو شفوقه يعني. بس ابو شفوقه، ابو شفوقه جاءكم ابو شفوقه، ام شفوقه الغاليه، شباب الزاب، الزاب واهل الزاب، عيون زراريه، زراريه واهله، عمامي اشويس، اشويس تاج راسي والنعم من عمامك. سيد علي، سيد علي جاءكم سيد علي، نزار الياس، ابو سولاب، ابو رتوجه، ابو ريتاج، ابو ريتاج، ابو احمد، ابو احمد، ابو احمد، ابو السبع هي ودس، ابو شفوقه هي يعني ابو شفوقه. عبد يا سيد اسمع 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 على هذه الدعوه، على هذه بيدك شفوقه بنيه الباب صار
يلا دعور بيدك هيوه. شفوقة بنية البابا، شفوقة تسوى العينة، شفوقة بنية البابا، شفوقة تسوى العينة، اللي اخذها على هالمه واشتري لها جديدة. على هذه شفوقة، احلى شفوقة بعد قلبي. زيود الغالي الف مبروك من السويس، من السويس زيود، احلى زيود الغالي. الله حي الغالي. ويلي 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 ويلي، صار الوضع راس براس، عبد الثلج عبد الكاس. يعني بس حلوش زرارية يعني شريعة. ويلي ويلي من الزابول شريعة، هذا الوطن من ضيعة. هذا ايه الكلش بس الكلش. ويلي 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 ويلي، زيد الثلج عبد الكاس، صار الوضع راس براس. يعني الله حي شريعة. يلا يلا وانا احبك يا زيود، يا حبك وما ينقاس. يعني على هذه سمير السبعاوي، نرجع ونقول ملك الدولار. نشف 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 نشف. سمير السبعاوي، السبعاوية يا ربكم يا السبعاويين. سمير السبعاوي، السبعاوية، سمير السبعاوي، السبعاوية، بس سمير السبعاوي. على العلم دار بيدك يا داعور، بيدك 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 بيدك. بعيون سمير جاءكم سمير السبعاوي. ستبقى سرا سمير السبعاوي، ستبقى سرا سمير السبعاوي. سمير السبعاوي اخويا وتاج راسي، احلى سندي حسام الظهر. يلا خالك وليد العاير يقول لك ماكو. العاير الله حيهم. هي الاماره وليد العاير الداعور. صالح جميل وتعيش مردوده مني لك العيون كل الحضور. منخل عريس العيون كل شيء شارك بارك. احلى عيون اخ العريس ايسر الجبوري، ايسر الجبوري. والدوري يا فرحه دوري، واللي انا عرسان الجبوري. والدوري يا فرحه دوري، واللي انا عرسان الجبوري. ايه وعلى درب السبعاوي، ولا زرع ريحان وجوري. على هذه يعني الشيخ محمد العميان، محمد العميان يعني ابو الحله. حي الله الخطارنا الحله يا ولدوس. الله حي جسار جمعوا الطياره، اجوا بالطياره اجوا. عبود الكلش الغالي بعيون شريعه، شريعه والزاريه. حي الله ولد الكلش يعني اهل عيون. ويلي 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 ويلي، انت من هو علمني، والماني سمعان باسمك. ولي صغير لا تتكبر، ولا روح ونام بحضن امك. يعني القبيله المرعبه، القبيله المرعبه. محمد الغانم يعني حيدر الحلاوي، بس حج جواد. ويلي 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 بعد الفوقي والجواي، ولا اصرف على هاي ولا هاي. بعد الفوقي والجواي، ولا اصرف على هاي ومع هاي. إيه معد تمشي عليا، اول ما تمشي المي من جواي. يعني طلب خاص لعيون السبعاويه، ماكو صوت صار يا ولدوس. يعني على هذا على هذا على هذا عاشوا عافيه دوس. هلا هلا بسمير. على هذا على هذه الجمو يعني عبد الرحمن الجمو، جسار الجمو. يعني الولد كل هالتمو، والمن جانا ولد الزمو. الولد كل هالتمو، والمن جانا ولد الزمو. واليد باك القواني، وبسرعه كلكم هموا. يعني يا ربكم يتجمعوا. افتح خطوه الراوس، افتح خطوه، وسع وسع. يعني للعريس سيد الهلال
اهل عبد الرحمن الجمو لعيون عريسنا الغالي سيد الهلال. يعني ويلي ويلي اسمع شيقول الهلال والفدية هذا الجمال. ولو اسمع شيقول الهلال فدية هذا الجمال. يعني داود معروف ابن داود صدقوني والله محال. يعني يا داود المسحك ماكو جيبوا لي المسحك جيبوا لي جيبوا لي المسحك ماكو. ابو المشاكل يا ولدوس عبد الرؤوس يلا يلا ولينا ما ننطيها والما دام ننافس بيها ولينا ما ننطيها ما دام ننافس بيها. ولو ابن داوود يقول لك والمن زمان يابيها. يعني هديلي الدعوه هديلي الداوود صالح الوقود عيش مردوده من لك العيون الداود. كلام رصاص وبارود ولا يزعل ابن الداود. كلام رصاص وبارود ولا يزعل ابن الداود. مثلهم يوم ما راجل ولد الدنيا فانا موجود على هذه بس الداود ومردود النوم العيون البي. يعني اسمع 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 شغلك. ويلي ويلي ناخذ حق ونعطي حق والهيبه للنات البي. وناخذ حق ونعطي حق والهيبه للنات البي. تحيات ابن الداود والعبد الله وابن البي. يعني على هذه النوب الداود يا ربكم يا داود وطارنا المسحق. ورد احكيها طق بطق والحي الله المسحق. والورد احكيها طق بطق والحي الله المسحق. والعيون ولد داود والبساحه وانشذر الطق. يعني هدي يا ربكم يا داود. اريد النوب يريد النوب يريد النوب طيت قلبي يريد النوب من هواك انا فندي صدقني والله ما توب. يلا دعر روح هيا العيون العيون الريال بس السبعاوي هدي دعور الريال الريال بعد الريال المسحق المسحق وهلا كل خطوه هلا الريال اهلي اهل الصيانه الطيبه الله حيهم كل خطوه هلا. الله محييكم نهلكم على اهلكم. هدي الدعر هدي بديتك يا حمود البو غزاله البو غزاله وبعد البو غزاله البو غزاله البو غزاله. هدي الدعور ازراريه من الزاب الازراريه البو غزاله وبعد البو غزاله الزاب واهل الزاب الازراريه بكور الغالي. يعني جاس من نجيب ابو سيبان. يعني ما اشوفك البالي ما اشوفك البالي البو غزاله البو غزاله ابو سيبان. يا الله الله حيك يا ابو سيبان يلتزم كل العربان. هو اسمع بدي اقول لك يا باكر نلفز عخا ما نقضان. هذا يا ودوس والعصر لازم تيجين ادوس جبل الطيبين. على هذا صالح المحسن بس المحسن شريعه واهل شريعه الشيخ ابو رسل الكفو المحسن. يلا والعبر الماين وعمي فالبيت الجيوبي نرجع على بشفوقه. يعني والمضغوط يقول المضغوط الوضع ما هو مضبوط. يعني بشفوقه بس شفوقه ولا يزعل الشفوقه شيلوا على المشفى مجلوب. احلى التميم احلى حتى يوم السبيل السبيل عبد الله الوالي ابو سراج ابو سراج على وجهش ما يحتاج وانت تحطين المكياج. بس شويس وانا احبكم يا الشويس صدقوني ما لي علاج. جمال الغالي عامر الغالي
شويس، لطيفة شويس، ابراهيم شويس، ابو شفوقة، يعني احنا ابو شفوقة. الله حي ابو سوران وتعيش ومردودة من لك العيون كلها حضور. يلا دعور فوق. اسمع يا دعور، اسمع. طلب خاص للبو غزالة، نشرب من حليب النقصر. يلا بيدك. الله حي حمادة اليوة، طارق العدنان، مبروك عقد القران. بس ويلي نشرب من حليب النوق وذوق الحنجل المذقوق. يا والفوق حسن الفهد، ويلي يا حسن يا ابن الفهد، من خدك بوس ابوك. يعني حسن الفهد ونشرب من حليب النوق وذوق الحنجل المذقوق. فكوري على هذه. ويلي وانا احبك يا الغالي وبجمالك ما موجود. يعني طلب خاص على هذه. سيد علي العيون قيدار الوسمي، يعني حد الحسن، يعني شباب الزاب. دار الحلوة تندار من باب المطبخ للدار. يعني شباب الزاب، يعني شباب الزلالية. الف مبارك يا سيود، يحيي هذا قيدار. طلب خاص. اسمع قيدار الوسمي، اسمع وطلب خاص. الحلوة مبينة حلوة صار، والمو حلوة قيدار الوسمي. يلا الحلوة مبينة حلوة، والمو حلوة مو حلوة، والعيون شغالتي سبب اللي يا بلوى. على هذه تشاد بوطن، بس بوطن، سكواد بوطن برا. يعني بس السبعاويين بالساحة، بس سكران بالساحة. يعني حيدر الحلاوي، يعني القبيلة المرعبة، يعني الشيخ محمد السبعاوي، يعني علاء الحمزة. الحلوة مبينة حلوة، مو حلوة، والعيون شغالتي سبب اللي يا بلوى. هيا جسار غالب الطيارة. هديلي يعني اسمع يا ما تسمع. احلى تحية سبعاويين، يعني المراجل، يعني ضباط ومراتب، يعني ملازم احمد، يعني احمد العيسى، يعني السبعاويين، يعني ابو نوس، يعني حسام الغالي، يعني حسام ابو نوس. الكسبة، بس الكسبة، العاير الله حيهم. يلا تعال روح دوس يا ولد دوس الامارة. على هذه الفرحان جاكم يوسف. ويلي ماكو صوت احلى من صوتك، تعذبين القلب بسكوتك. ماكو صوت احلى من صوتك، تعذبين سمير بسكوتك. هذا سمير والله يقول لك يلتش وين انت اخوتش. سمير يا ربك يا سمير. على هذه يعني ايش قد عندك هذه. يعني سمير السبعاوي، ستبقى سر العيون. سمير السبعاوي نشف يا دعور نشف. يعني سمير السبعاوي نشف، ما اكون صب نشف. يعني سمير السبعاوي، يعني للغالية السبعاوية. يا ربكم يا السبعاويين. يعني نقيب قصي، احلى مقدم منذر، احلى مقدم صالح العاير، عقيل صالح، ملازم لهيب، يعني ملازم لهيب. ويلي خلك شنب خلك ذيب. حي الله هذا لهيب. يلا فوق. ولوبن العاير بالساحة من يهجم مثل الذيب. يعني سمير السبعاوي يعني سمير السبعاوي، العيون السبعاوية. وطلب خاص لحبك غصبا عنهم صار. يلا الدعار بيدك. حيوه.
جن زيود. سدد يلا. اسمع ابو سيبان الاماره ول اماره دمهم حامي مثل التسونامي. هوي الاماره للفنيش. ويلي الله حيك دباشه هذولها الديشاديش يعني. ابو سيبان ويلي ابو سيبان يقول لك يا حلوه بنت الفنيش. ابو سيبان يقول اسمع الدعوه غير البرنامج كله يعني بيدك يا سيد. يلا اسمع يلا هاي مشاركه مع اخوي الفنان زيد الهلالي. ما يلا قول له عبد الله قول له غير البرنامج كله. يقول له يا صالح قول له غير البرنامج كله. ابو سيبان الغالي يقول له سيبان قول له غير البرنامج كله. اللي حست بالخواصير وتقتل 10 عناصر
السمرة حاشيش واسمع طيقي شكل عشيش. الدعوة على هذا الدعوة الدعوة. اخوان رجاء اللي يحبني يطلع خارج الدبشه رحمه لوالديكم. اذا انتم جايين تونسون اللي يحبني ويعزني يطلع خارج الدبشه رحمه لوالديكم. تا تصوير يطلع حلو. مثل الشفت وفالعشوق انا نحبك بالعود غيرك يجمل المنزل وهي محل على قدر الجسم بسهر مفصل تسوين كل الجريه اللي يقبل واللي ما يقبل والحيل باطل يا ولو باطل من هالزمان العاطل
زيود ما قصرت ان شاء الله، الف الف مبروك. بالرفاه البنين الله يحيي مهند السبعاوي، كل الحضور الله يحب الغالي. يلا دبشه واحده يا شباب، دبشه واحده دبشه واحده. الهادي عبد الله عوف غانم اليوخ يعني دبشه واحده. سفيان يقول والله سفيان، سفيان يقول تعيش سمير السبعاوي، يعني بس سمير السبعاوي، سمير ورب سمير. جاكم الحدي، جاكم الحدي، جاكم الحدي، جاكم الحدي، يا ربك يا الحدي، جاكم الحدي. اسمع يا ما تسمع، سمير السبعاوي، بس سمير السبعاوي. احلى وسام الابراهيم، الشيخ حاتم، حاتم الحنيت وبغيابه، بس مصفى الشمال، مصفى الشمال. آزاد الفردم، آزاد الفردم، النميصة وأهلها، الرجل المهم الشملاوي، الشملاوي صلاح الشملاوي. وطلب خاص لعيون سمير، دورت بين النسوان، يلا ما لقيت مثل السبعاوية، الله يقويه. يلا على الهادي، أحلى تحية صلاح الغربي، صلاح الغربي، يعني بس صلاح الغربي. أحلى عيون السروقي، عيون ايوب الفاروق. ويلي ويلي ويلي، دورت بين النسوان وين ماكو بهيبتها. هلا جسار جمو سمير والله يقولش وتغار حتى اختها، يعني على الهادي، على الهادي يا ربك يا الهادي. ابو دوهان عامر العاير، ابو دوهان العاير. عقيل صالح هو بالانبار، عقيل صالح ملازم لهيب العاير. هيبه من نمشي ضباط تخريج العسكريه. وهوي يا ربك اسمع عمرو العاير، واللي يزعل ابن العاير نضربه بالروسيه. غالده وهيب كركور، طلب خاص على الوطن، على الوطن يدعوا. يلا يا شباب دبشه واحده يا شباب. فهد السبعاوي، فهم السبعاوي، مهند السبعاوي، الله حي السبعاوي كلهم بدون استثناء. على الهادي، على الهادي الزعيم، الزعيم كناري سيف العارف. احلى عيون الشيخ عيسى، الشيخ عيسى يعني الشيخ عيسى، العيون الشيخ عيسى، العيون الشيخ عيسى. الزعيم كناري، الزعيم، الزعيم كناري يعني ابو حيه. احبك غصبا عنهم والله عنادي معاندهم، يعني شباب الزاب. لو لقيتي يا سمير والله نشرب من دمهم. على العادي شباب الزاب، العيون عيون عريس زيود، بس زيود الف مبروك، الله حي زيود. الزعيم كناري مالي حظ، الشيخ عيسى، العيون الشيخ عيسى طلب خاص، العيون الزعيم كناري. ولولك وطن صار، لولك وطن لحتلك ابن بيك واتملاك، يعني ابن العقيد، ابن الحبيب، احلى ابن الحبيب يعني مستر هنود، يعني عمر الفاروق. ويلي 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 ابدا اقول له لجمالي زيود هدهد حيلي، يعني على الهادي، على الهادي يعني على الهادي، على الهادي يعني على الهادي دعور ماكو. جاكم ابو وطن، جاكم ابو وطن، الله حي ابو وطن، ابو وطن التيمو، ابو وطن، بس ابو وطن، لم وطن، لم وطن، لاخو وطن، والجد وطن، لابو وطن، بس ابو وطن، بس كواد ابو وطن، ابو وطن، بس ابو يزن، بس ابو يزن. نفسع وقت الميحن الغالي ابو اليازم، يعني على هذه ابو وطن مثل والله ابو وطن لا جابن ولا حبلا، يعني على هذه الغاليتو صغيرونيه صغيره، بس غاليتي صغيره، يعني ابو هزل، لام هزل، ام هزل، ام هزل، بس ام هزل. على هذه دعر، على هذه ابو وطن، يا ربك يا ابو وطن. العيون احلى بشار،
الغاليتو اجميلاويه بس اجماله اجماله ورب اجماله يا ربكم يا عمامي ابو وطن ابو وطن الاجماله وكل الحضور اللي حيهم يلا يا سلام شويس اشويس دوكم اشويس يلا تعال نروح اريد على المطبق على المطبق على المطبق دوس بس اشويس الله حي شويس الزيود الزيود اخوي الغالي الله حي زيود بيدك بيدك صار يلا يلا متحزم بمضي خيره وشايل سلاح الليل اقتل العيله وانا مرتاح يعني اسمع الكلش يا ربكم يا الكلش ويلي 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 التلفيش اقوى المحزم جوز نادي اكبر شارب حرمتي طب الوادي صار الكلش سفن خميجي والله حيل صوابي هو وربعه وعمامه كلهم شجعان الكلش يا ربكم يا الكلش يا ودوس فوق ها الكلش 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 حي الله ولد الكلش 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 حي الله ولد الكلش عافية دار عافية دوس عمار سالم زيد الهلال موسى الرملي ولي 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 وانا رد على جمالي على نيدي مثل رف الحمامة على بيتي هوي يعني على هدي هدي احلى سكران سكران وبعد سكران جاكم سكران ينزل مطار يموت يم ابو يزن ماكو ويلي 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 وانا رد السبعاوي على نيتي مثل رف الحمامة على بيتي ايه هديني احلى تحية ستبقى سرا ستبقى سرا تجمع التاريخ حمود الحسيب المتمرد حكيم الوقاع يعني احمد الجاسم يعني نشوان الحسين احلى عبد الحليم العيدان يعني حمود الحسيب الغاليتو حمود الحسيب يلا تعال دوس وطلب خاص اسمع العيون حمود الحسيب ولو هزت بالخناصر صار يلا بيدك الدعار بيدك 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 يلا الدعار يلا ايه يلا يلا هزت بالخناصر ضد العاشر عناصر ويلي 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 وانا احب المزحك والقلب جوا محاصر يعني هذه الدعوة هذه يا ربكم يا العاير هذه الدعوة هذه جوكم الوداد يعني عمي زمن عمي زمن بس عمي زمن الابطال حمرين هذه حمرين ابطال حمرين بس ابطال هذه الدعوة هذه اللي مزحك ابو المشاكل يعني الدعور اسمع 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 الدعور اذنك عندي على هذا يريد العيون المزحك يعني هذا رب المشاكل الوتاد الوتاد الكل الصد علي يلا الكل الصد علي وتحدي ماكو عمي زمن يعني عمي زمن ابطال حمرين هو هذه الدعور الدعور شويك لا تسوي هذه العيون المزحك دوس عم زمن بس زمن والوتاد وعلم دار علم دار علم دار شب النار وشب النار حي الله عمي غيدار ايه يعني الدعوة على هذه محمد التميم الغالي تجمالية يا ربكم يا جماليين يا ربكم يا جمال ايش قد محبوبين محمد التميم يا جمالية تاج راسي عمامي يلا حي من الحلقة الله حي عمامي استيرنا الدنيا يعني احلى بس تشكل زين عابدين اول كنا جينا متطوعين بتشكل زين العابدين زين العابدين السالم يلا يلا الله حي ولد السالم وحدهم يسوى 2000 على هذه
طلب خاص لعيون حماد الهيوي، ليش نحبهم ويخونونا صح. يلا بيدك الدعور والعقل يفهمها. هي احلى جهاد العاير على هذه الدعور، جهاد العاير يعني بس العاير، يا ربكم يا العاير ابو حنوش. ويلي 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 ليش نحبهم ويخونونا، نفوا وياهم ويعذبونا، دمرونا واهلكونا. الله اللي جازر خاندني، الله حي الليمونه يعني حماده العيون الليمونه. يلا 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 ليمونه دمش حامي، حامي مثل التسونامي. ورد كلنا الليمونه يا حلوه وصغيرونه. هوي يعني اسمع ايه وحماده والله يقول لك روحي بعدك مجنونه. على هذه يلا تعال طير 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 العيون عبد الله وبنيته. هوي هلا بعبد الله وبنيته بعد روحي. ويلي ويلي طير عندي يا حمامه وصلي سلامي لمشامه، قلت لها عبد الله البق ومن بعدك ظل بدوامه. طير طير يا حمامه وصلي سلامي لمشامه، قلت لها عبد الله البق من بعدك ظل بدوامه. تعور على هذه تعور ابن عم العريس محمد الهاشم، العيون زيد الهلالي، العيون قيس والصار الموعد دق يا هاتف تلفان وحد حيلي تالف، تكبر رقمها على الكاشف مضاع صبري ما يخالف. طير طير يا حمامه وصلي سلامي لمشامه، قلت لها والله الراوس من بعدك ظل بدون. على هذه يا ربك الهادي على هذه اسمع جاكم الفهد يعني فهد الشاكر، العيون الفنان صالح جميل وتعيش مردوده منك، العيون كل الحضور كل الجري بدون استثناء، اكيد الغالي علي عبد الله الدعور يعني تاج راسي يسلم راسك، اكيد احلى غاليه الشيخ امتقه، الكل تسمع الشيخ امتقه من فهد الشاكر، العيون الشيخ امتقه يعني الشيخ امتقه يعني الشيخ امتقه. ويلي ويلي والشيخ شيخ بنات بخد حثر الشامات. ايه اسمع ويلي ويلي ام التقى ويقول لك وانت شيخه على الحلوات. يعني اسمع يعني نرجع بعد غياب، رجعنا بعد غياب يعني اسود ونخوف كلاب يعني فهد الشاكر. يعني اسمع ويلي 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 اسمع لا تبقى حاير جوكم ولد الشاكر. يعني الشيخ امتقه وبعد الشيخ امتقه يعني اسمع خلق سمع كل الناس ويصيروا لك حراس، خلق سمع كل الناس ويصيروا لك حراس. جايك يعني جايك يا اغلى الناس، لو تدرين غيابش سوى بحال احبابش، لو تدرين غيابش سوى بحال احبابش. انا وكل الجريت بدون حضر جنابش، انا وكل الشاكر بدون حضر امتقه بس امتقه الشيخه وقعد الشيخه وللصبح يعني غاليتي. اسمع شي قلت اسمعي هدي دعور حب عافيتي يا شمعة بيتي، حب وعافيتي يا شمعة بيتي. فهود يقول ليش روح ونفسيتي، فهود يقول ليش روح ونفسيتي. بعد الشاكر العيون الشيخ امتقه غاليتي. واسمع شو يقول لك يا العسل دمك يا المحكوم الناك، يا العسل دمك يا المحكوم الناك. اموت بحضنك يا الشاكر صارت امنيتي، انام بحضنك يا الغالي صارت امنيتي. حبي
وسام السبعاوي، احلى حسام انمار. ويلي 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 شوف سيد من كثر ما هو موجب. العيون اسمع العيون انمار يعني، ويقول الصرصر قضية ان الله حيقول حضر. ويلي ويلي شوف سيد من كثر ما هو موجب، طول واقف والربع وصار معسب. كفر سيد على هادي بس الهادي يا دعور. اسمع هادي العيون الرملاوية يعني، الزاب واهل الزاب يعني الصقالة. يا ربكم يا الصقالة طوالي يعني، تاج راسي يعني، الله حيوه يعني، ابراهيم الخليل. يا ربكم يا القاسيون يعني، الزاب واهل الزاب يعني، خوار الصقالة. على هادي الدعور على هادي يعني، صعب يعني، هبطة المراجل السبعاوين يعني، ضباط ومراتب احمد العيسى يعني، قاسيون هو بالدوام يعني، ابطال الجيش العراقي يعني. شلون كانت تربطنا ما تدي فلان، ما تدي فلان، انسى همومك يا خايب واغزى الشيطان، واغزى الشيطان. ايه كل هذا يا ابن العفنا ما غزر بيك، ما غزر بيك. ايه وانا بنص قلبي والله كنت مخليك، كنت مخليك. الله سمير السبعاوي ابو دوهان، ملك التايجر قيدار الحجي ابو دوهان. سويت بيه ابو دوهان، سويت بيه. صح تدلل العيون السبعاويه. يا ولي وانا احب السبعاوي من دون الناس، من دون الناس. كان دارس قلبي والله كل احساس، والكل احساس، والكل هذا يا ابن العفنه ما غزر بيك، ما غزر بيك. ايه وانا بنص قلبي والله كنت مخليك، كنت مخليك يا خاين يعني. على هادي الملك ورجال الملك سمير السبعاوي، العيون السبعاوي سمير السبعاوي يعني، السبعاوية. يا ربكم يا السبعاويين، يا ربكم يا السبعاويين. سمير السبعاوي بس غازي السبعاوي، الغالية السبعاوية، السبعاوية. يا ربك السبعاوية. وطلب خاص ماكو صوت، عود يا دعر، عود العيون ماكو صوت صار. ايه ماكو صوت احلى من صوتك، تعذبين القلب بسكوتك. ماكو صوت احلى من صوتك، ايه معذبه سمير بسكوتك. يا السبعاوية واقول لك يا التسوين انت اخوتك. على هذه يعني ابو هزل يقول غاليته الموعد ما صار، الغالي ام هزل السبعاوية ورب السبعاوية. ويني يا بنت الناس ارحميني، من بعد اشترعى يفديني. هذا سمير والله يقول السبعاوية انت تسويني. على هذه هي العيون العقاب عبود العقاب، بس العقاب يعني العقاب عمر الفاروق. بس يلا واحنا سباع وولد سباع، لمن نمشي نشق القاع. هدي ابو غزاله، يا ربكم يا ابو غزاله. ابو سيبان ابو سيبان طلب خاص لابو غزاله. اسمع يا دعور، على عمان يلا شد الاحزمه، غير الدعور بالعقل. عالسمار على هذه يعني عمر الحليم العين السال عبد الحليم، وهو يسمع يعني الدكتورة بيداء، يعني الدكتورة بيداء يعني المسيح رب المسيح. يا ربكم يا المسيح خيارنا الوحيد.
اسمع احمد اتحادية يقول خيارنا الوحيد في الانتخابات القادمة. يعني احمد اتحادية، يعني المسيح ورب المسيح. انور الحليم العيون غاليته، ام اليمامة، تاج الراس، صار. ايوه يلا دعور، هي فوق، اقلع الدعور اقلع. حي عمار الجمو، هي والدوس. ايوه الكسبة، الكسبة مصطفى العبد الكسبة، بس الكسبة. سرحان الهذال وينك؟ ويلي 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 ويلي، الوضع بيته عمان، ابو جنة وابو سوران. دعور يلا هيا، ولي الدعور ويا الدعور، بالعزف جدا مشهور. يلا اثنينهم بقساويين، دوس جاكم المسحق ابو المشاكل. اي والله كلاوات الدعور. شو اسوي؟ الدعور اسمع اسمع، هدي هدي هدي، ما اخذ لساني، ما اقدر. المزحك يقول لك على هادي، لا اورك ورا على هادي. صلاح الوتاد، يعني صلاح الوتاد، بس صلاح الوتاد الغاليتو اجماليه. يا ربكم يا جمال ايش قد محبوبين. انطينا على مدار. المزحك يقول تحدي ماكو، هلا اخذ جميليه، ما يريد جميليه، احنا هم ما نريدك، يعني تحدي ماكو. الله حيصالح بقى وتعيش مردوده من لك العيون كل الحضور، الكل جري على الراس، العيون عم زمن. هدي الدعور، عود عزمار، عود دوس، العيون كل الحضور. طلب خاص من المزحك، وهسه صار يعني على هدي الجيش العراقي، مادن عيد، الشيخ مسيوف، يعني فؤاد الغالي، فؤاد زرارية. الله حي عم حمادي. ويلي ويلي ويلي، والوضع لبسج دالع، والصدر نصه طالع. اسمع المساحة تعيش، المساحة نسونشي، ما هو جاي من الجامع ابد. المساحة تعيش، نشوف حيل دعور. اسمع الشيخ سخر السلمان، العيون الداود، يا ربكم يا الداود، العيون الشيخ سخر السلمان، والله والنعم منك الشيخ سخر السلمان، وسواها ويعيش وممنونين. العيون الشيخ سخر السلمان، كل عيال السلمان. ايه الداود عيون السلمان، سخر السلمان، الصقر عين الصقر 25 وحمر. الله حي ولد السلمان، على البشر ما نتكبر. احلى استاذ عزمي عمر الحليم، العيون الاستاذ عزمي، ويعيش وما قصر، الجنسيه وقادره. ويلي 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 ويلي، الله حيك يا عزمي، وانت ذيب الجزيره فوق. يلا هدي والهدي، ايوه على قلبي يا عزمي، تسوى كل العشيره. يعني العيون السبيل، الشيخ عيسى السبيل، اول سوى الدمشة عيل الليل، حي الله ولد السبيل. الشيخ عيسى السبيل، دول السبيل ما راجل، عالبشر ابدا من عيل. والوليد حالي حاله، حي الله البو غزاله. هدي ويلي والمزحق، ويقول لك مع عيونك شداله. يعني وهذا العاير الامن الوطني العاير وبيت العاير فوق. هي الدعوه بدينا بالقصف اسمع. تقولي ليش خربطتي يا ولد دور سبتي. اسمع يا عامر، السبيل لابو غزاله، للسبيل الشيخ عيسى،
واهل شيخ وابن شيخ ربع كلهم ميطانيخ سيد وسيد عربه يا ولد الليل عرسك زيود خلص صوته للمريخ يا ولي الرصيد عبد العباس عبيد وانا احبكم قد الناس روسي يا ابن العباس الله حي الملك هذول ولد العاير يلحبكم وما ينقاس الله حي وليد العاير على هذا الدعور العاير انتو مقلع مال فلوس كلكم فلوس يعني احلى تحيه لعيون الاموره نداوه يعني نداوه والخد مثل الحلاوه يا رب ان شاء الله يوم نشوف عروس هدي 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 الشيخ ابو العيالي يلا حيوه كل جبرنا وصليبي ينصد على القناصه والوبن البوجي ومدلل بالي ناقص رصاصه البوجي اسمع يا البوجي البوجي وعز البوجي البوجي يعني البوجي طلب خاص ابراهيم البوجي العيون الشيخه يلا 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 واسمع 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 الله حيب ذا البوجي وانت ذي بجي زيره البوجي ايش ريعه ايش ريعه الشباب ايش ريعه الغالين علي الحلوه مبينه حلوه والمو حلوه مو حلوه ابد العيون الغاليه سام ايه سلم على امك سلم كلهم جان المعلم تعال ابو سبعاوي ابو سبعاوي ابو سبعاوي هدوانه هيك اسمع يا ولد كل شن انقلع برا ما بيجن وحده حلوه ابد ايه اسمع قصف على قلب الجمالي يسوى كل جينس حوا اسمع يا سيود يعني على هذه شريعه يعني من شريعه للعاير يعني للزاب واهل الزاب ومردود العيون خوال الجهال ويلي ويلي جينا نغني على البنات وجينا نقصف جبهات وطلب خاص صار الله الله اسمع والله يا زيود والله صدقني جقمات دوس هذا سبعاوي العبد الله حي العبد ويلي ويلي خلنا بوسك يا خواف علاوي يا ابن العلاف بديتك علاوي هذا العرض والعرض الله الله ورد بوس من العلاف لا من درى ولا من شاف ويلي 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 سمير والله يقول لك ليلة لا قطع الشباب ورا الماي عش القار عند القلب طلقة حب ايوه على هذه يعني لا لوتاد ولا المزحك ولا داود ولا لوتاد هدي هدي الدعوة هدي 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 على هذه يعني لا لوتاد ولا داود بس سمير السبعاوي خط احمر يعني عقيل صالح العاير وزارة الدفاع يعني ولي واحنا سباع وولد سباع ذول رجال الدفاع يعني نمسحك ما اشوفك يعني نمسحك ما اشوفك ايه والعاير وما راجل لما نمشي نشق القاع يعني وسفيان الزاب واهل الزاب المتجوزين والعزاب ولا عاد دق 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 عاد دق دق حلو الدموم دق دق يعني العاير سمير السبعة على هذه على هذه على هذه العيون السبعاوية وبغيابها وهي على المكالمة الجماعية العيون السبعاوية يا ربكم يا السبعاويين وطلب خاص العيون العاير الجد بيدك يا الدعور يلا دوس لا سمير السبعاوي لا سمير ولا مقاولاتك وين اهل الكلاوات الكل برا ستبقى وينك
تبقى وينك؟ بس سلوتات بس سلوتات بالساحة يعني المعلم حيدر الحسن المحمد طلب خاص صار يلا دعور عافية كنال عافية الله حي الغالي حتى ونانه الحلوه العكلي الله حي العكلي المراجل بس عمامي اتجموا وعبد الله الدعور الكلاوشي الله حي عبد الله الدعور انت وين لقيت هاي الكلاوه؟ اي والله وين لقيتها عمار اتجموا العيون حتى ونانه كل الحضور الله حيهم ابو دهان يريد على المطبخ يريد التراب يلا الدعور بيدك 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 هيل على المطبخ على المطبخ الدعور بلا بلا على المطبخ على المطبخ يا ربك يا ابو دهان يلا فوق فوق هاي ملك هاي على هذه العيون صلاح الشملاوي بيدك يا الدعور ارفع ايدك ارفع ايدك ارفع ايدك يعني صلاح الشملاوي صلاح الشملاوي فعوف السحب تبع الشغل صلاح الشملاوي طلب خاص على هذا الدعور العيون الشمل راحت من ايد الاصيل صار يلا الدعور بيدك بيدك على السريع هوي اسمع عرب كركوك الله حيهم يابا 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 الراحل لازم المحجوب ابو عبد الجبوري الهذال عرب كركوك احلى رائد لازم المحجوب يعني طلب خاص صح الله يا عرب كركوك يابا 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 اسمع يا جمالي واللوم انتو اعزاز يا واللوم انتو اعزاز يا واللوم انتو اعزاز يا ولي جمالي اللوم انتو اعزاز اجد ما عني وفي وهلي احلى فادي الشاكر العيون الشيخ امتقه يا ولا النوب معتاز يا ولا النوب معتاز يا ولي خايب يا ولي ابو تقى القلب معتاز طالب سلامه الزينب ذوالي يعني يلا يلا تسألني احبك ما احبك وانت زيد الكل كلك على بعضك عاجبني وانت الكل بالكل تسألني احبك ما احبك وانت زيد الكل كلك على بعضك عاجبني وانت الكل بالكل رسوله الله يجمعنا الخباطه فوق الاماني بحبك الاماني ما ادري ايش يريدون وانا بحبك من الهدان ودايم مجنون والاماني بحبك الاماني ما ادري ايش يريدون وانا بحب راعيد العزيم ودايم مجنون تسألني احبك ما احبك وانت نسيت الكل كلك على بعضك يا لازم صرت الكل بالكون ابو عبد الجبوري الهداي ابو عبد الجبوري يا ولد الدنيا دارت عكس اسمع يا ابو تقى الدنيا دارت عكس قوم انت رجاهم هذول كانوا قبل ما نقعد وياهم يلا
الشيخ امتقى، الشيخ امتقى وطلب خاص. يعني امتقى امتقى تقطع بذانهم، جوزوها بالقصب ورضيانه مقصوبه. ويلي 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 لو من طيني لاحبابي ما حسيت بعذابي، لو من طيني لاحبابي ما حسيت بعذابي. دمروا كل شبابي واصبح قلبي خرابه، واليمه واليابه منطوني للقرابه، طتوني الجنيباني يولوا بنص ثيابه. الدنيا مو كلها فلوس، يعني انت كلك فلوس. اسمع اسمع، ويلي ويلي غير بالي مو مبخوش بس ربع طاحوا، ايه غير بالي مو مبخوش بس ربع طاحوا، مثل الملح يمزحك بالماي زاحوا. يا ولو يلا هادي دعور يا ربك يا الهادي. اسمع طلب خاص يعني العيون الرملاويه يا ربكم يا الرمليه. بين الليل وبين الغربة باقي أيامي وسنيني، أيام العشق من صغري باتت مثل الشوق بعيني. بين الليل وبين الغربة باقي أيامي وسنيني، أيامك والله يبدوها باتت مثل الشوق بعيني. على هادي يعني العيون الهدال، الجو البرج، العيون الحمد الصالح، سرحان الصالح، احمد الهذال، حمود الهذال. تعال روح عامر يا هدال ابو سيبان، يا ناهي من بعدك يقدر يفرحني ويسليني، روحي مصلوبه على دربك يا حبيبي يا ابن الجمو، يا حبيب امك يبدل الارجوك انساني وارجوك انساني، من حبك يا ابن العاير والله الثاني والله الثاني. يا يمه يا والبوس بوس على هادي يا ربك يا الهادي. جاكم ابو وطن. اسمع سيفو، شوف شغلك سيفو. اسمع يا ما تسمع، جاكم ابو وطن، ابو وطن لم وطن، يعني ابو وطن بس ابو وطن. الله يا عمي قيدار. اسمع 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 على الكوردات. الساحه يا شباب، الساحه الساحه من اهل العرس. هدي لي الدعور، هدي لي هدي لي ابو وطن، ابو وطن ابو وطن يقول على الكوردات. ايه ابو وطن اني وصاقر عدواني، ابو وطن اني وصاقر عدواني، وين اليد حداني. يا شباب الساحه ودمشه واحده، رجال رجال من اهل العرس. يعني اسمع يا ما تسمع، ابو وطن لم وطن، يعني الغاليه الجديده وعلى راسي. اسمعي يا ما تسمعين، ابو وطن لم وطن بس ام وطن، ام وطن بس ام وطن، بس ساحه بس ام وطن من بشار، يعني العيون مروان، ام مهران، ام مهران، ولي الدعور ويا الغالي واعزف الاعدام. الله حيك يا شيخه ام الهرم. اسمع يا ولد فوق فوق، يلا يلا على قلبي يا شيخه تسوى العظام، تسوى كل العشاير كل النسوان. ام هرم بس ام هرم على هادي، يعني سمير السبعاوي ستبقى سرا على هادي، على هادي الدعور. نشف حيل نشف حيل. سمير السبعاوي، العيون السبعاويه، العيون السبعاويه، سمير السبعاوي، يعني سمير السبعاوي السبعاوي تو. الكل تسمع شيخ اتشن وتسواشن، السبعاويه السبعاويه السبعاويه، يعني السبعاويه، شيخة البنات السبعاويه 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 السبعاويه، سمير السبعاوي السبعاويه. اذا كلها حبيتك مو مشكلتي، الله يرحم يوم كنتي صاحبتي. تشهد علي يا بوس وعض الشفتي، للي يسولف يا حدي
شباب الساحه رجال من اهل العرس. طف الدعر طف. يلا يا شباب خلونا مصورين يتجولون رجاء. دبشه واحده. اخ العريس يقول دبشه واحده وسوون لا نطفي. يلا اخوان يلا هي بقت ربع ساعه 10 دقائق ونحل. العلاف بس العلاف النسيب بديتك النسيب حامل عرض والارض بعد روحي انزل عليكم العلاف. العلاف وخوالهم يا ربكم يا زراريه. العلاف وخواله اسمع اسمع سمير السبعاوي العيون السبعاويه سيف عوف الزحف يعني بس هي بالساحه السبعاويه وطلب خاص يعني رئيسة وزراء النسوان بحبك غصبا عنهم. هسه بيدك الدعوة يلا بيدك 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 يلا يلا ميت بي وميت بي يطلب روحي ننطي يا بعد امي وابويا هذا السبعة ومنادي يعني كيفك النسيب ما نصبي النسيب البي بس البي بس البي بس البي. علاوي العلاف يقول العيون خوال الشاي بزراريه بس خوال الجهال البي البي يا ربكم يا البي بس البي يعني اسمع اسمع. العلاف يقول بس ابو سعيده بس ابو سعيده بس حمود فريده يلا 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 اضرب نفسي بحديده لعيونك يا فريده. هذا العلاف يقول لك العلاقه جديده يعني بس حمود فريده بس حمود فريده يا ربكم يا الفريده يعني يا ابو رحمه يعني ابو رحمه بس ابو رحمه يعني ابو غزاله ابو غزاله يلا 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 غاب القمر غاب وينك يا شذاب غاب القمر غاب وينك يا شذاب. حي الله العلاف جيتونا من الزاب حي الله العلاف جيتونا من الزاب يا ربكم يا العلاف. على هذه راس من العلاف يقول بس ابو غزاله العلاقه جديده ابو غزاله يعني العلاقه جديده ابو غزاله يعني ابراهيم ابو غزاله بس ابو غزاله يعني الغالي علي بكوري ابو الوقات بكوري الغالي بعد روحي بكوري وحمود ابو غزاله ابو سيبان يعني عيال الفزعه يلا الدعار دوس دوس طلب خاص. العلاف يقول لم شامه ولو الشوطه اللي احتلت يوم شامه شباب شريعه يعني بس شريعه الكلش الله حيهم ويلي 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 انا احبك يا مشامه خلت بيا علامه. على هذا الدعور من عمر الحليم لابو السفين مبروك الزواج عمر الحليم لعين ابو السفين الف مبروك الزواج يا احمد الجابر مشكوره جهودك ما قصرت. يلا الدعور روح يلا فوق على السماره على السماره على السماره على هذه على هذه العيون الاماره الاماره ابو سيبان للعريس ابو سيبان جتكم الاماره العريس العريس الف مبروك. الفنيش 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 بدونكم ما نعيش الفنيش ابو سيبان طلب خاص. اسمع يا دعور لا تقول ما ادري عبر الماي عالزمر صار طلب خاص. عيون مصور عمار الجمو يعني مصور عمار الجمو يقول طلب خاص سهل عبر الماي انا وعمي وفي البي
البغزاله يقول السبعاوي ما اشوفك، السبعاوي ما اشوفك، السبعاويه ما اشوفك. يعني ابراهيم البغزاله، يعني ابراهيم البغزاله، الحسناويه، يعني الحسناويه، يعني الحسناويه. يا رب تشيل الحسناويه. الله يعلاوي العناب. ابراهيم البغزاله غالي. ونعبر الماء يعرقه على ام الشام ودقه. طلب خاص صار بعيني. يلا يلا وابراهيم يا الغالي للزينات يتنقه. يعني على هادي، على هادي. هنا يما عيون خضراء، العيون الزاب. عبد الله، عبد الله، الله حي النسيب. يعني النسيب ابو لبنه. على هادي، على هادي الدعور. ابو لبنه العاير اهنا. سيف يقول ام عيون خضراء لابو لبنه، وطلبوا يتنفذ على السريع. النسيب الله حيه. الدعور اسمع اسمع اسمع. السبعاوي موجوده. كفو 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 كفو. العلاف وابراهيم البغزاله خارج يقحون برا، لا تحدون. على هذا، على هذا الدعور، على هذا من الحدي العيون. السبعاويه، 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 السبعاويه موجوده وتمدد. كفو منها السبعاويه. والله اصدقت السبعاويه. يعني على هذا، على هذا الدعور. يعني سمير السبعاوي بغيابه. يعني السبعاويه. يلا يلا نايم عيوني الخضرة، ارحم العاشق بنظرة. نايم عيوني الخضرة، ارحم يحيدي بنظرة. حسن السبعاوي ويجنن، حسن السبعاوي ويجنن. ولا السمار من الشاطرة، ولا السمار. ارحم على هذه ايدار الحكي. العين ابو دهان سمير وحدي. غماسات وشفايف. يلا بيدك يا تعال. الله حيثير السيف. سمير السبعاوي ما اشوفك، والله ما اشوفك. لا انت ولا السبعاويه. حدي وغيدار شمير ظهر شمير كلهم. الله حي ابو حمودي غالي وغالي. انجن عليك ابو دهان. يعني ابو دهان ملك الساحه. ابو دهان يعني ابو دهان الغالي. يا ربك يا ابو دهان. يلا على هذه، على هذه. يعني على هذه حيل. يعني العلم دار هبط بس الكسبه. يعني الكسبه على الكسبه. على هذه، على هذه الدعور. يعني الكسبه. يعني محمد الابراهيم، سرحان الهذال، صعبان الهذال، مصطفى السبعاوي. يعني هشام السبعاوي، احسان السبعاوي، وكل الحضور الحيو. يعني هادي الدعور، هادي عسلولي، دعور عسلولي. يعني الكسبه ملك الساحه. يعني الكسبه لكم الله. يعني الكسبه. يعني الله حي الكسبه. يعني السبعاويين الهدال جبور اجماله مجتمعين موقع واحد كله بجريه. الله حي زراريه. ربي يحفظكم. كسبه. يعني كسبه ونبقى كسبه ان شاء الله. ضمن كسبه ومتعافين. وطلب خاص لعيون الكسبه. احلى زلمه جد جد. يلا تعور بيدك بيدك. على هذه يفهم الكسبه. يعني لا تجينا بابا ما هو مرخص، والدوريه يمسحك بلشت باب المرقص. يعني اسمع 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 اسمع. الدعور شو اقول لك؟ اسمع. لا تجينا بالمطر اعزف لي ولي الدعور. لا تجينا بالمطر واعزف لي ولي الدعور. المزحك يا ولو مثل عودان البخور. يعني هدي دعور. راشد الدبيج طلب خاص عيون حيدر التامر على زمارة المعلم. صار يلا بيدك الدعور. بيدك بيدك. والله حي رجل مهم. يعني والله حي ودهان. اسمع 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 اسمع. صار الرجل المهم. يعني الرجل المهم. نصي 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 نصي.
يعني الرجل المهم يقول بس صوتي بالحفلة اريد يعني شباب النميصة الملك انا اجدد البيعة لعيون رجال الملك. الله حي رجال الملك. الرجل المهم لعيون شباب زرارية النميصة. جاءكم الملك. الله حي الملك ورجاله. طلب خاص. اسمع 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 يا داعور اسمع اسمع. لو تجون تشوفوني لعيون الغالي فحضوره هو يسمع وتقطع بذانه. يلا دعور بيدك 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 بيدك. لو تجون ان شاء الله يجون. يلا دعور ايه. ابو الليالي السبعاوي. لو تجون تشوفوني يا ناس صاير بيا قلبي والله متلهب على هالشملاويه. شملاوي دايب يا قلبي دايب بالحلوة بنت شايف ابن جويس بالساحة لما تهمنا الطلايب يعني ابن عيادة ابن جويس ولد العم ولد العم العون. احبكم حب وعبادة يا ولو يا العيادة احبكم ولد الجويس القلب والله زيادة. الله حي جويس ابو شفوقه يعني ابو شفوقه يعني عامر جويس يعني السيد علي يعني السيد علي. طماسات وشفايف هدنا عذاب قلبي. شفوقه شفوقه يلا شفوقه هذا صغيره يا ولودي حبيبي. شفوقه بس شفوقه بس شفوقه الغاليه يعني شفوقه على هذه يعني ولد الزمه وولد الجمه يعني الدعور على هذه على هذه على هذه. شفوقه بنيت البابا شفوقه تسوى العيله. شفوقه بنيت البابا شفوقه تسوى العيله. انا اجيبها على العرس واشتري لها جديله. بس شفوقه هدي اسمع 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 اسمع. احلى الجيران الجمو الجمو الدعور البنبونه القديمة البونبون اللي الأعمال عيون كل الخاطر البونبون. يا جوز بدي تجي يا شفوقة يا ولو انت صغيرون على هذه زرارية. اسمع اسمع شفوقة زرارية. الله حي زرارية وحدهم يسوى 100 أبد. حرامي تاج راسي ويلي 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 واللي يزعل ابن جويس نضربه بالروسية يعني. احلى صالح المقو تعيش. اسمع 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 اسمع. الدعور الغالي الدعور الغالي احلى زيود الف مبروك عروسك واليا زيود مثل سمها كوافيرة. ورد اقول لك يا جمالي تسوى كل العشيرة يعني. هدي هدي الدعور هدي يعني الدعور اقرب يا كراب على الحمام على الحمام. يلا الدعور روح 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 حمامه هي وين تقرب. شباب الزاب الزاب تاج راس الزاب. ويلي ويلي وحش الناس وحش الناسي العشق السيمان القاسي ماكو اكبر من هالصدمه بعالشباب يشيب راسي. طير طير يا حبابه اصلي سلامي لمشابه كل الهوى من الجويس بعد تظل بدوام. على هدي يعني هدي هدي دعور هدي نشف حيل لعيون الكسبه. عذبني بنت عرب نبها واهي بلا يمشان واني نمشي وراهي. عذبني بنت عرب نبها واهي بلا يمشان واني نمشي وراهي. لولا يمشان واني نمشي وراهي. هي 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 الكسبه الكسبه. يلا تعاطي معزوفه. الله حي الكسبه معزوفه صار. يلا الكسب الله حيهم. يلا بس الكسبه بالساعه. يلا تعاطي معزوفه لعيون الكسبه
بس الهذال يعني جو البرج من فوق البرج كله جري على الراس. يا ربك يا سيد علي. شويس العياده العياده احلى ابو شفوقه. هي الدعري الله حيو على هذه الدعوه على هذه والله الموضوع يعني عندك علم. فراس الداود العبد الله البق هو زعلان رضا ان شاء الله يرضى اليوم جاي خاطر عالديره. عبد الله البق سفيان هم زعلان. هاي تراضوا اسمع ابو دهان الولد ايش رايحه وابو عزيز الله حي الجميع. غير وتلعب على حبلين مره هنا ومره هنا. تعال غير وتلعب على حبلين مره هنا ومره هنا. انطلق فيها ويلي وجوالي معدي قلبي غير شال جوالي. العلاف يقول بس العبد الرزاق خوال العبد الرزاق يعني خوال العبد الرزاق بس يعني النسيم قصي النسيم دوس عمار بس عمار يعني العبد الرزاق شلع قلع يعني العبد الرزاق يا ربكم يا العبد الرزاق. هديله عبد الله يريد معزوفه عوف الكردي شط لنا على المعزوفه. اسمع الشيخ سيف الفرحان يعني سيف الفرحان. يا ربك المراجل دوس الدعر دوس حمود العدنان الله يا حمود العدنان. هجوا بالطياره دوس ابو الداد يعني سبعاويين والهذال والجبور. اجمال الله حيهم انت كلك فلوس. يلا